السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد غيبة طويلة طويلة رجعنا لكم، وخصوصا أنا هاد الفيديوهات هادو كنت دايراهم أكثر من عام. هادي داكشي اللي كنت كنطالب به في هاد الفيديو هذا اللي كتشوفوا قدامكم، اللي كنت كنطالب به تقريبا دابا ولاو لا اللي مع ولا اللي ضد متفقين عليه. في واحد الوقت كنت غير كنهضر بحال غير اغرد خارج السرب، كنت كنطالب تنقول ما كرهناش نشوفوا ربي الف بين القلوب وكل شيء تنسى، لان هاد الجوجات هاد الاميرة والملكة نهار خطاو دار مربوحه ضربها الخلا. شنا سميرة من انسحبات هي الاولى، عام كامل انسحب يونس. ماشي يونس انسحب لان القنوات كانوا ضدو كما كيقولوا شي حد، فقط لان الفراغ كان كبير باش يتعوض، كان صعيب. حاولوا ما امكن ولكن ما قدروش يستمروا. من بعد سبحان الله جا الفراغ ديال لاله حادة واحد الفترة وما ندرقوش الشمس بالغربال. عارفين المشكل اللي وقع بين با قدور وامي حادة، راه كان هذاك الشيء يعني من عندهم راه كان هذاك الشيء حقيقي ماشي تمثيل. شنا اشنو وقع لدار مربوحه، زادت ظلمت كثر. وهذا الشيء كله يعني تيأكد كلامي اللي قلته قبل عام بان هاد الجوجات الا خطاو مربوحه مشات في حالاتها. الملكة والاميره تيكملوا بعضياتهم، بغينا ولا كرهنا، وبغى اللي بغى وكره اللي كره، لان هاد الشيء دابا تاكد لينا على ارض الواقع. ماشي لان يونس رجع لوليداتو، ماشي لا، قبل ما يرجع يونس لوليداتو حنا شفنا اش واقع. حنا كنا منتظرين بان غادي ترجع المياه لمجاريها على الاقل نسبيا، نبداو بالوليدات، راه حتى شي حاجة ما مستحيلة. اشنو واقع بيناتهم كاع؟ اشنو واقع؟ الا كان الله سبحانه وتعالى كما قالت الروباله، شفت واحد الفيديو ديالها البارح رغم ان كان داز شي 3 ايام هذه انا يلا شفتو، بان ربي قادر على كل شيء، ما كايناش شي حاجة مستحيلة. ما دامت ما كايناش شي حاجة الله يستر ديال الخيانة، ما كايناش شي حاجة اللي خايبة بهذا المعنى، راه على وجه هذوك 4 الوليدات باقي كل شيء يمكن يتصلح، وبجوجهم محتاجين لبعضياتهم. يونس محتاج لسميره وسميره محتاجه ليونس على وجه دوك الوليدات، لان شنا اشنو واقع ملي هما مفروقين كل واحد في قنت. هذا هو اللي كاين. وغنخليكم مع هذا الفيديو اللي كثر من عام كنت حطيته، ومازال كاين واحد فيديو واحد اخر اللي فيه واحد ال miniature جمعت به يونس ووليداتو سميرة، وقلت لكم للمتابعين اللي كيتمنى هاد الصورة الوردية ترجع على ارض الواقع يخلي لي تعليق. وفعلا كانوا الناس تجاوبوا معايا بالايجابي بزاف، وتا هي كثر تقريبا تنظن هذيك وقيله عندها شي عامين، حتى هي غادي نحطها لكم، لان الحمد لله هذاك الشيء اللي كنت تمنيته كان امنية ليا شحال هذا يعني قبل. دابا حسيت بواحد البوادر زوينة بدات كتبان، وخصوصا بان جميع الاطراف اللي كانت ضد مربوحه ومع مربوحه وضد سميرة ومع سميرة ولاو كيتمناو ديك الامنية اللي كنت كنتمناها انا شحال هادي. نخليكم مع هادي مربوحه مع سميرة مربوحه، وكيفاش كيبان واحد النقص غيبقى يبان. شوفوا النقص وبلاصه سميرة يعني بزاف ما غتعجبهمش، ولكنها الحقيقة. وانتم قولوا قالت امينه نيوز واحد النهار طال الزمان ولا قصار. سميرة راه مرة اخرى راه ماشي هي سعاد راه هذيك راه بلاصتها ما كايناش اصلا ما كايناش. ما ربات ولادها كانت منعدمة، وليداتها كانت مخلياهم مرميين. هذاك الشيء علاش لبنى عمرت ليها بلاصتها مزيان، حيت هي اصلا كانت غايبة، خدم دمر دير في الديور، دير في هادي دير هادي، وضاربه كل شيء، ما كايناش اصلا بلاصتها. سميرة لا، سميرة بلاصتها كتبان ناقصه في قناة مربوحه، وبانات وملي الله خرجات ومن هاد المدة كلها اللي ما بقاوش سجلوا، ومن اللي رجعوا كذلك كتبان بلاصتها، ويجيبوا اللي جابوا. يتزوج يونس بملكه الجمال. شوفوا انتم عقلوا معايا مزيان، يونس يتزوج بملكه جمال، ملكه الجمال يجيبها وما غتعمرش بلاصة سميرة، ما غتعمرش. وتنظن والله اعلم هذاك الشيء علاش يونس لحد الان باقي شناش ما مزوجش، ولو انه تيلمح شي ديك القضية اللي انا كيبقى كل مرة يقول عرسي غندير عرسي غنتزوج، انا كيبان لي مازال طويل، ما كاين لا زواج لا والو. لان اللي باغي يتزوج ما غيبقاش يهضر على الزواج بهذه الطريقة باش يثير الغيرة ديال الزوجة ديالو. ما نقولوش السابقه، راه باقا في القانون، باقا مراته. هذا هو، هذا واحد الاشارات الناس بزاف راه خصكم تعرفوها. شوفوا راه الناس نتوما اللي كتضربوا دابا في خميره خميره، راه تقدروا تفاجئوا. شوفوا راه تقدروا تفاجئوا شي نهار تلقاو سميرة ويونس رجعوا لبعضياتهم. شوفوا شتي ديك الكلمة ديال داك المحامي اللي كان داير يونس، راه معروفه، مشات ليا غير زهراش، المحامي زهراش كان قال واحد الكلمة وانا متفقه معاه. قال شي هاد الجوج قد ما طالت الايام وقد ما بقاو غير رجعوا لبعضياتهم، واخا واقع الضجة كلها، واخا واقع، راه كلشي ممكن، راه كلشي ممكن. وتنظن هذا علاش يونس باقي لحد الان ما طلقش، لان لو كان السيد باغي يتزوج ومزروب على الزواج كما تيقول كل مرة وسيلمح، كان غادي يطلقها بسرعة، بسرعة البرق، ويجيب مرة اخرى. ولكن عارف واخا يتزوج كما قلت ملكه الجمال ما غتعمرش بلاصة سميره. وها انتم عقلوا على هذه الكلمة مزيان، عقلوا عليها، عقلوا عليها وقولوا قالتها امينه نيوز. والى هنا ينتهي الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.